26. حنا راه خدنا من عندهم 26، حنا ما كذبنا، راه على حساب الزروره الزينه، تبارك الله. 50، 7500 درهم. عندنا جوج كورة، اللهم بارك. الاخوان، كدايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانيين، صحيحه، كلشي بخير كما ديما. الاخوان، اي واحد دخل عندنا يقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة وازكى وطيب السلام. سفيان راه كيضحك عليا، دار لي بحال كل حاجة حياتي. تكريطه. المهم الاخوان، اللي تفرج في الفيديو خلي معاه شي like، شي commentaire يكون زوين، او انه باش شاهد القناة ما تنساش تشارك عندنا. المهم راه غنبداو من عند اللحية صاحبنا، والله يدير خير. شحال هاد الخير اخويا؟ خويا هشام، هادو 74، 64 و700. راه 3200 درهم و 35 درهم، 3235 درهم اخويا سفيان، 64000 ريال و700 ريال، اللهم بارك، 64000 ريال و700. خلينا نمير اخويا اللحية. خويا هشام، 06 06 22 41 21 00. الله يسهل، تحياتي لك كبيره، الله يحفظك، الله يبارك فيك. هذاك اخويا كنطلبوا فيه 94. 94 الف ريال، مش درا شحال؟ شريت 83. 83 الف ريال، 4150 درهم، 4150 درهم. وهذا؟ هذاك اخويا خاص 68. هذا 68 الف ريال، 3400 درهم. هذاك اللي حدا اخويا سفيان. الله يسهل خويا، الله يجيب. 104 الف. تجينا يقود الخلاص ديالو شحال؟ خلاص ديالو شحال؟ شحال؟ 81 وعاطينا 6000، درنا لهم 10. اه، 81 الف ريال وعطينا 6000، ياك؟ هو كيطلب فيه 10000. الله يسهل عليك، الله يجيب التيسير. كل شيء بخير. لا ما يشوفوش. هانية. الله الا الحمد يحفظك. الله لله. يبارك. اللي عند الصحيحة عنده كل شيء. شحال هذا الخير اخويا؟ خويا عطوني 130 هنا و122 في هذا. هذا 130 وهذا 122. واش المليح كاين، تبارك الله، كلشي في يد الله. الله يحفظك، هاني نسألك، سير الله يسهل. خلي 86 ألف ريال، 4300 درهم أخويا سفيان، 86 ألف ريال. الله يسهل، الله يجيب تيسير. هذا 100000. 100 ألف ريال. هذا فيه 5000 ريال. زين، ولكن مخسرين والعوينات ما كاينينش. شنو عطا الله؟ من 5000 درهم. وهذا شحال؟ هذاك 94000. هذا 94 ألف ريال، عاطينا 4000. الله يسهل على خويا. هذا شحال؟ مرضي. الله يحفظك. هاني. الله يحفظك وليدي. الله يحفظك. شحال هو؟ 120 يا سيدي، وبعناها ب 6000، هي 126. 126. هذاك راه 102. هذاك 102، هذاك 5100 درهم. هذا تباع بحال 126 ألف ريال، 6300 درهم. الله يسهل. امين امين. الله يجيب التيسير اخويا. شحال؟ 36 الف المشتري ديالو. بحال بالدرهم شحال؟ 1800. 1800 درهم، 1800 درهم. الله يسخر، الله يجيب التيسير. شحال هادي؟ 60. 60 ألف. شو والدة؟ والدة حويلية، 3000 درهم. الله يسهل عليك. ديتي حتى دا الدري صاحبك، الله يدخل عليه بالرباح. زين، شحال عطيك فيها؟ 180. هذا ولد ولاده مليون قل 20 اخويا سفيان، ولكن راه نعجة تبارك الله، اللهم بارك، نعجة مليون قل 20 الف ريال. الزين تبارك الله، راه مادة وكل شيء. الله يسهل على مولاك. ياك ما كترجع تاع راجل برجل لا والو؟ لا والو. مرضي، احنا خدناها على حساب اخرى وصافي، جبنا ولده. تبيع هي احنا كنتوكلوا في الله. تجيب 4000، دي 10000، تموت تحيا، كتوكل على الله وصافي. هذا الراجل كان شاد نعجة عند سبع، عطيتها ليا. شحال عطاوك هادي؟ وحنا ما حنا خدنا من عندهم 26، حنا راه خدنا من عندهم 26، حنا ما كذبنا، راه على حساب الزروره الزينة تبارك الله. هذا خروف. ولد خروف. لا راه قاعد ناخذ وحده متومة ب 80000 ريال، 90000 ريال، ما يشرى ولا ما خذ وحده والدها واحد مليح. شو والدات؟ هذه متومة ولد حوليه، خروف هذيك ولد حوليه. 200000 ريال بجوج هاد حدا نتاعهم حولية أخرى وحدة ولا حولية. دير بخير وسيرك يعني صحيحة، ثمن زوين ولكن عيجات شوية صافي. الله يسهل خويا. الله يجيب. شحال عطيك بجوج؟ هذيك 26، هذه 32. هذه 126، هذه 132، وهذا دخل فيها بجوج. اعطي 1,040,000 بجوج، 20 20. بارك عليا. 120 120 صافي. هي اللي كاينه وغتزيد كيقول لك ما نكذبوش حنا على الهيئة. ما عارف اللي كاين كي راه التام. لا حفظك. راه مسيرين على 6000 ريال. ما بدير. هي تاكل 22 يوم. وراه شوية التام راه طاح، راه ما بقاش كيما كانت هاد 20 يوم ولا شهر ولا ما بقاش. الاخرى بشحال هادي؟ شحال قلت لي قبيلة؟ والله ما تسافر راه ما ديكيش. هذيك الله يربحها حي. يلا صافي، واش انا اخي سعيد راه ما كنكذبوش. بحال بحالو شوف. هاك. دوز النية ماشي غادي. هادي حنا راه هذا ولد هذا ورا لي قال لي صافي 26، وحنا هذا عزيز علينا ما نكذبوا، و4 ريال ما نزيدهاش لي، و4 ريال ما نزيدهاش لي. صافي خلي، لا غادي نديها في الله. تبعت هي هذيك ما تبعش، راه نخليها وليدها زين. صافي حيد سير، صافي خليه هنا، خليه كملوا نجي خلي. طيب ما عطيناش. لا الجوجات ما عطيناكش فيها، لا الثلاثة هذا. ثلاثة غنبيعهم لك خيطك هذا. شحال الثلاثة؟ كلها الراس ماشي. ها قول لي تقريبا بشحال الثلاثة؟ كلهم خوت الراس. هي هذه بشحال؟ هذا الاخوات، هاد الجوجات الاخوات. لا لا لا، ما ليقوش هي. انا هاد الثلاثة بشحال؟ هذو كلها الراس، هذه 76. ايه. وهذه 72. ايه. وهذه 62. 72، 62. لا جربت هي نهار جمعة. بشحال شريتها؟ عند قال لي واحد، راه واحد نيت كيتفرج فيا، قال لي راه شاريها من لاربة العونات ب 44,000 ريال. قال لي والله تكذب عليك بالله، قسما بالله العلي العظيم. هذيك اللي قال لي ب 66,000 ريال، وانا نقول لك اللي كاين والله الا قال لي راه كذب عليك، شاريها من العونات ب 44,000 ريال، اللي كاين انا راه نقول لك. جابوا على ما بيناتنا حمية زكته هذيك العجله 44. انا شوف، انا داكشي اللي قلت لك راه انا راني صادقت الله وكنتيقوا فيك وحنا خدنا من عندك، ما داكشي كيبقى بيني وبين الله وبينك وبين الله. مشينا في السوالف، مشينا. هذو كاين شي درارة ثلاثة. لا نتكل على الله ان شاء الله. حاولنا نبيعوا الزيتوني نهار هذا في الاربعاء عندنا، قالوا لي راه واخذوا ب 40، باع عندك 50. ما دير هادشي اللي ما تسوقش باشا راه. ايه. لا لا، هو دابا في المشرى فهمتي، هو قال لك كذب عليك في المشرى هو. وانا ما كذا شي ديال 46 هذيك ولا ما تعرف. كان الشاب شحال غبثوا عليا، قال لي عيطنا عليه قال له باع الدراري. ما بعت انا شوف. بعناها، باقي في السوق هو. انا بعتها راه سالي خدتها من عندك، بعتها لي باقي في السوق. انا عيط لي واحد صاحبي بعتها لي. انا عارفين اللي كاين. الثلاثة شحال قلتي؟ غنوري لي ما نوري. اش فيه اش فيه؟ اش خدام في واحد حبوبه نمشيو من بين اش ضروري، ها هي شتي. ما كيبقوا لك هذا رخيص. اودي مشكل ماشي مشكل الحبوبه، حبوبه عادي، ومشكل الدرار واش كاين ولا ما كاين. مالهم هاد النعجات خاويات بحقنات بحق خاويات. ودابا هو راه قال لك. واه هو قال لي، خاويات هيشام. هو قال لي اتكل على الله. قال على الله الدرار ما موالي راه يقولوا دار موالي راه كسابه، وين حنا كنقولوا عارف. راه بالك هي واحد انت مرة مطبوعات هي ديال نانوك والدة جوج كورة. شحال هي هذيك؟ هذا شي بزازل فيه بحال التالولات، وين ما تحلب ناضي بزازل ناضي. ما مطوليش. لا والو. هشام اللي رديتو مطبوعة نجمه. شحال هي؟ بغينا فيها 170. جيب دا هشام. شحال الثمن؟ جيني قود بلادي غادي نقول لك تا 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 مية. والله نزل عليك 46000. هذا جوج كورة. جوج كورة. ناضي ناضي. بحال الضربة بحال كاش نقول. نقول لك اللي كاين ما كاينش هادي. واحد اخر. غادي بغينا فيها 170 شاطينا وكل عام ما عطاوناش. مطبوعة النجمة. قول 120. ولا 100 ما كدير 120. عندنا جوج كورة دي. غادي بغينا فيها 76. لا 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 خرج القرني، خرج القرن. لا حوايج. هذيك ولا نعاود كلام عليهم القاصريات والله تطول. شي يلاه عطيني شي مبرر. هاد ثلاثة شحال تخلي منهم؟ قول. قول. هذه 62. 62. هذه هذيك 68. هذه هذيك 76. 76. عندك 70 في جمع هذوك ثلاثة. مساكين. هذه شحال قلنا هذه؟ 146. 146. هذه عندك 150 في هذه. صافي. هضرة فيها ثلاث لعيبة هذه. شي. ها؟ كاين والو هذيك شنو؟ هي 6000 ها؟ بيعوا صافي. 170. الله يسخر. كنسولوا شحال تقادوا. بحال ما كنت 20 معايا بحكم. صافي لا ربحنا فيها 150. 50. صافي. طاش وهذا الثلاثة الله يربحني فيهم 70,000 ريال. نقول لك اللي كاين انا direct نيشان. 90000 الوحدة والفوق. ترى عفيت الله راه ما عندهمش الدروع، راه غادي ديرها ما عندهاش الدراع. دقت البرا بوطلاندي ودقت البرا والو والسويته تشوف. ترى عارفين حنا، راه عارفين عاد من كناخذوا، حنا غادي نلحقوا ناخذوا. اللي كاين نذكروه. صافي الله يربح فيهم هادو ضربه 70 و 150. هي راه فيها. صافي سير تشاور مع راسك ومرحبا. هي 120 وهذا حول يخرج وعطونا فيها 3000. 120,000. هي عطونا فيها 3 ديال الرباح، هي 120. 120,000 ريال ولا حاول يخرج. السن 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 يا شيخ. جامع السن ديالها طويل شوية ماشي مشكل. خلينا نميرها خالد. مرحبا خويا. قول. 06 06 51 51 80 80 96 96 19 19. الله يسخر اللي بغاها راه يعيط لخالد، راه والده جوج خروف وحوليه، خروف وحوليه زوينين رطبين. اللهم بارك. شحال قلنا الثمن؟ 6000 درهم المشرى ديالها، 6000 درهم المشرى ديالها. الله يسخر خويا خالد. 130,000 الوحدة. اش والدات؟ خروف حوليه وحده ولا خروف؟ وحده والده خروف، وحده خروف حوليه. الله يسخر. ستاتية ستاتية باقا رخيصة، باقا صغيرة. شحال هي الثمن؟ الثمن 124، 6200 درهم. ولا خروف حولية. ماشي عاجز، راه الوقت اللي عاجزة. ما يكون خير ان شاء الله، دير النية وتوكل على الله. وحنا دايرين النية ونتوكلوا على الله، ولكن راه خاصنا فاش المليح ماشي تاخذ. لا لا ما كاينش المليح، ما كاينش المليح، ما كاينش. واش فهمتي؟ ترى ملي يكون السوق داير خذها المليح. شحال اخويا؟ شحال؟ انت كاع ما تقلب الودنين كاع، ودنين حنا بان خروف 110 والد خروف 5500 درهم. و7000 درهم اللي كيطلب فيها. الله يسهل خويا. الله وديت. خروف حوليه، هذه حوليه. وحده خروف حوليه وحده جوج حوليات. 4500 درهم بجوجات نتوما. 90000 ريال. الله يسهل خويا. 96 عطاونا دابا 100 100. 96000 ريال ثنية. 96000 ريال 5000 قل 200 درهم. والدة حولية. حوليه، والده حوليه. والدة حولية 96000. صاد انا اقسم بالله ما ندخلو. انا كنقول المشتري باش شاري. ياك انت قاعد ما تفرجيش في الفيديو ديال النهجه اللي بعث ليا ما قلت 70000 ريال. ولا ما انا ما ندخلش. شوف مولاها الفيديو خالد هو باش يصوني يقول لك ان شاء الله راه والله قولها لهم تيقولوا. هيا راه خدنا من عند اخو سفيان. هيا وعندها جوج كورة 150 7500 درهم. عندها جوج كورة اللهم بارك. هو مطبوعة ديال الجمعية. نحيدوا لها القياد. اه لا صافي. سير سير. واه انا ارجع عندك اللحق هادي ونتكلوا على الله. 150 عندك. مولاده. وتجمع لي ولا.